كوبايتك اللي بتحبها شربت فيها عصير أو كاكاو أو شاي اتوسخت وزعلت جدا. يا ترى هتقعد حزين كده إنها اتوسخت وتشتكي للناس همك إن الكوباية اتوسخت ومش عارف تشرب، ولا هترميها وتقول يا سلام هي هتذلني، هي عشان اتوسخت يعني خلاص مش هعرف أعيش من غيرها؟ ولا هتمسك الكوباية وتحط فيها عصير تاني وتشربه بطعمه ايه ده؟ مش هو ده العصير، ايه القرف اللي انا بشربه ده؟ ولا هتمسك الكوبايه وتغسلها وبعد كده تشرب فيها عصير تاني؟ وانا عايزه اوصل لكم ايه بالظبط؟ ما تيجوا بينا نشوف. بصوا بقى يا جماعه، تخيلوا معايا كده ان الكوبايه دي هي قلبنا اللي قال عنه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: الا ان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب ايه اكتر حاجه ممكن تخلي القلب يتعصر كده من الحزن ويكتئب؟ هي المعاملة السيئة اللي بنلاقيها من معاملة الناس لينا. يا إما حد مثلا كنا بنساعده كتير وما تمرش فيه، حد جرحنا، حد زلنا، حد عملنا معاملة سيئة، حد استهون بينا، حد كلمنا بطريقة مش كويسة، أيا كان في طريقة التعاملات. طيب إيه التصرف السليم من الحزن اللي وقع عليا ديت من الناس؟ يا ترى هعمل زي ما قلت لكم في المثال، إن أنا هتني حزينة وأشتكي للناس همومي وأشوف معاملة الشخص ده ليا، شوف عمل فيا ايه، شوف التصرف بعد ما كنت بعمله كويس رد الفعل كان عامل ازاي، وتني حزينة واخدة جنب، ولا اشوف حالي ولا اشوف عبادتي ولا اشتغل شغلي؟ ليه؟ لان القلب ديت هو اللي مسؤول عن العبادات. اركز في العبادات واركز في تعاملاتي مع الناس واركز في انجازاتي في الحياة، كل ده هاخد جنب منه لان انا حزينة. ولا الحل التاني ان انا اقول لا، انا قلبي ده انا خلاص هستغنى عنه، انا هستغنى عن المشاعر، هستغنى عن نعم ربنا اللي ربنا ادهالي من رحمة ومن حسن معاملة ومن طيبة قلب، كل ده هستغنى عنه عشان تصرف الشخص ده كان وحش معايا، انا هبقى قاسية. يا سلام، هو يكسرني بالشكل ده؟ ابدا، انا خلاص مش هتعامل كده كويس مع اي حد بعد كده وهيشوفوا مني الوش التاني. ولا هروح اقول خلاص انا هعيش كده وكني مش عايشة، وابتدي اتعامل مع الناس واحط حاجة تانية في القلب دي، ولكن مش هيبقى ليها الاحساس اللي انا كنت حاساه اول مرة، واقول يا هم اللي وصلوني لكده، هم اللي خلوني ابقى من انسانة مش كويسة، هم اللي خلوني اتعامل بالشكل ده مع الناس، هم اللي غيروني. ليه؟ لان انا ما صفتش، ما عملتش الحل الرابع، وهو ان انا اغسل القلب ده، اغسل القلب ده عشان لما اعبيه، عشان لما اتعامل تاني اتعامل بقلب جميل زي ما هو، بقلب فيه رحمة زي ما هو، زي الفطرة اللي ربنا خلقني عليها. طب اعمل كده ازاي؟ لازم في اخر كل يوم اشوف المشاكل اللي قابلتني في اليوم ديت، يا اما ان انا المشاكل دي هعرف احلها او ما اعرفش احلها. يعني ايه؟ يعني انا ممكن المشكله ديت انا اروح للشخص واتكلم معاه واعاتبه ويعاتبني ونبتدي نتكلم مع بعض ونتصالح، ادي كده هتحلت. او ان انا اجيب حد وسيط ويبتدي يصلح ما بيننا، تمام. او ان هو لا ظلمني، اروح انا ادعي ربنا ان ربنا ياخد لي حقي منه، واذا كان في اجراءات اروح اعملها مفيش مشكله، المهم اخلص من القصه دي. طيب ممكن مشكله تانية لا انا ملهاش حل ولا حاجة، والشخص ديت هو سلوكه كده، الشخص ده هو طريقته كده، انا مش هعرف اغيره، يبقى هعمل ايه؟ هحط قواعد في التعامل ما بيني وما بينه، وبرضو كده تبقى خلاص اتحلت المشكلة. ليه؟ لان انا خلاص عرفت الطريقة المناسبة اللي اتعامل بيها مع الشخص ده. المهم ان في اخر كل يوم بالليل كده وانا قاعدة في قيام الليل وبصلي وبدعي ربنا في خير الطريقة اللي اتعامل بيها مع الناس، ابتدي اشوف واحدة واحدة واحلها، بحيث يطلع عليا تاني يوم الصبح وانا خلاص غسلت قلبي ده ونضفته لتعامل جديد. حتى لو اتعاملت تاني مع نفس الشخص ما ابتديش امسك له بقى وافرش ملايه سودا واروح اجيب له اللي ورا كله واطلعه له، لا، ما انا صفيته، يا اما كلمته وخلصت الدور، يا اما خلاص حطيت قواعد في التعامل. طيب اخش بعد كده اليوم الجديد بتعامل جديد، والله عمل فيا حاجه وحشه، خلاص هبتدي اشوف هتعامل معاه بأنه طريقه، وهكذا. كل يوم بحسابه، كل يوم بيومه. اللي بيتعبنا اكتر هو التراكمات اللي احنا بنقعد محوشينها
رغم ان خلاص مواضيع نكون خلصناها وقفلناها، لا تتفتح تاني لما يحصل موقف جديد. طب وعلى ايه؟ بصوا يا جماعة، المشاكل اللي في حياتنا دي كلها ما بتخلص. ليه؟ لان هو ده الاختبار اللي احنا عايشين فيه. ربنا حاططنا في الدنيا ديت هو دار ابتلاء، هتني فيه مشاكل وابتدي اشوف هتعامل معاها ازاي، لان الحياة ديت كلها صعوبات، ولكن الحياة اللي فيها نعيم وفيها راحة هي الجنة، هي ديت الحياة الدائمة. طيب هل ربنا هيحاسبنا على المشاكل اللي اتعملت معايا، ولا ربنا هيحاسبني على رد فعلي؟ هيحاسبني على رد فعلي. يبقى لازم افكر بقى في رد فعل كويس ان انا اعمله، بان انا انظف حاجتي وادعي ربنا بالدعاء اللي سيدنا النبي علمه لنا: اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، واعوذ بك من العجز والكسل، واعوذ بك من الجبن والبخل، واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يبقى اخد بالي ادعي ربنا علشان اعرف انجح في الامتحان اللي انا فيه دي، واعرف اتصرف التصرفات الكويسة، لان انا هتحاسب على عملي مش هتحاسب على اللي قدامي. فكر كويس ونظف قلبك، وقلبك على ما تربيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.